السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنة سعيدة ودمتم بألف خير. معكم مهدي حطباوي، معالج تنويم بالإيحاء. وفي هذا الفيديو سأقوم بتعريف هذه التقنية الخطيرة القوية للعلاج وتسهيل الحياة. فمرحبا بكم. دابا غادي نحاولوا نعرفوا ما هو التنويم بالإيحاء. التنويم بالإيحاء هو دخول الشخص في حالة من الترانس أو ما يسمى بالنشوة، مثلا عند مشاهدة التلفاز أو في حالة السرحان، وهي كذلك ما يسمى بغياب الوعي. يكون الإنسان غائبا عن وعيه أو في شبه وعيه، شبه غائب عن الوعي. وهنا في أغلب الأحيان يكون الإنسان في حالة تنويم. مثلا كاين بزاف المرات، بزاف ديال الحالات كتكون جالس هكا، ولكن مشيت لشي بلاصة الله أعلم فين انت، ولكن الجسد ديالك هنا. كما كنقولوا الجسد حاضر والعقل غائب. هذا هو حالة التنويم. وفي هذه الحالة تكون جد متقبل للاقتراحات التي تسمعها، يعني كيكون هنا فقط اللاوعي هو اللي خدام. أي اقتراحات جات كتدخل وكترسخ في اللاوعي ديالك، وربما غادي تولي سلوك في حين آخر. لذا ينصح بعدم بالابتعاد عن التلفاز، لأنه هو أكبر ممارس للتنويم بالإيحاء، حيث أنه ينومك وكيبقى يدخل لك اقتراحات لا واعية. نعم صديقي، مثلا كتكون كتفرج في شي فيلم ديال القوة، ديال السير المصارعة، ولا ديال مدابزة إلى آخره. من بعد ما كيسال هاد الفيلم كتحس براسك عندك واحد الرغبة للقتال، واحد الرغبة للمشاحنة، واحد القوة زائدة، باغي تضارب، كذلك إلا كان فيلم ديال السباق كتكون عندك واحد الرغبة جامحة أنك دير شي سباق، ولا تمشي تجرب البيكالا ديالك، ولا الموتور ديالك، ولا الطوموبيل ديالك. هذا هو التنويم بالإيحاء. ولكن الآن هنا يستعمل للعلاج. مثلا إنسان ما عندوش ثقة في النفس، كيدخل في حالة من التنويم، حالة شبه واعي أو شبه واعي. نعم عفوا، شبه واعي. كان تحطوا ليه ثم اقتراحات جميلة، اقتراحات إيجابية. مثلا أنت واثق من نفسك، أنت الآن في قمة الثقة في النفس، أنت الآن تقدر على مواجهة الجمهور. هذا فقط أمثلة. والتنويم بالإيحاء ثبت علميا أنه قوي جدا في العلاجات وفي مساعدة الشخص على الابتعاد عن بعض السلوكيات السلبية أو بعض السلوكيات الغير المجدية. أحبائي الكرام، هذا فقط تعريف بسيط، وأريد أن أقربكم من التنويم بالإيحاء. في فيديو مقبل إن شاء الله سأقوم بتعريف التنويم بالإيحاء بتدقيق وببراهين علمية. لكن الآن أنا أود فقط أن أقربك إلى هذا العلم وهذه التقنية الجميلة. أعزائي الكرام، مع فيديوهات أخرى للتعرف على هذه التقنية وممارستها، وأعدكم بجلسات على اليوتيوب
هو الفيسبوك التي ستغير يقينا حياتك، يقينا ستغير حياتك. شكرا أحبائي الكرام.